ليش شو صاير ما عم تعبر تصميم؟ انا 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 كل يوم عم بنشر لكم ست سبع تصاميم، شو هالظلم هاد؟ ماشي تعال على مصر. اوه على زيارة لمصر. يلا نخلص من لبنان ونروح على مصر. عازمك على شاكرية مالك كفو. انتي مشيتي وبكيت الوردي، باب الأمل ضيعت مفتاحه، ما بقى عندي غيبتك راحوا. الشاكرية آمين بنعزم وفاة. امتى جاي على الشام؟ بيسألوني أسئلة صعبة. ناخد جيستات، شو رأيكم؟ باشا كرهانك واليوم تقلع من لايفي، اليوم ما بدي اياك بحياتي، من قلبي كرهانك. تمام ماشي، يلا بكره. أكتر أكلة بحبها كوسة بلبن. أنا ما عم باكل خزان حزام. ليه نحفان؟ دايت. أمي يمكن بال live. نشرب شاي؟ تعالوا معي نشرب شاي. بدي أعلمكم اليوم كيف نعمل الشاي. انتوا بس شاطرين تتعزموا على الفاضي، جماعة كذابين. أنا الكل عم بيقول لي تعا عازمك وعازمك، وبالنهاية عم بتغدى مسبحة. ماشي؟ ايه؟ بكرة. أول مرة بشوف شب بيقوم بيعمل لحاله شاي. I am so alone. So so alone. Okay. عرفت الحل. حسيت عشفافك حكي. أنا مدينة سافرت عليها وارتحت نفسيا فيها وحبيتها. شو دخلك؟ ايه ماشي. هلا نحط 15 معلقة شاي، هي بيسموها شاوية. 15 معلقة شاي سكر. ثواني شلون بدك مش الموبايل؟ هاي شو حالك؟ لك صح فيني ثبت الموبايل انا. هذا هون، خليكن هون. هلا بناخذ واحدة، تنتين، ثلاثة، أربعة، خمسة، لحاج. حلو. شو بدنا نعمل؟ نحط مي؟ لا، بنحط ظرف الشاي. ناخذ ظرف شاي، تمام، وبنحط، يعني بناخذ مي بنصبه، تمام. حلو. وهلا بناخذ المعلقة، وين حطيتها؟ ايه هيك. هلا بنحركها، تمام. ماشي خليكم. ايه طلعت معنا كاسة الشاي. نحط كمان شوية مي مشان تجي أطيب. بس هلا بنحط هون كاسة الشاي، شوفوا ما ألذها تتخمر. وباخدكم نرجع لمكاننا. ماشي okay. حط هون هاد، حط هاد هون هيك ومنقط. سبات سبات. okay نعناع، وجهة نظر، بس بيت عزابي شو بده يتواجد فيه النعناع؟ طلع معنا كاسة سكر في الشاي. okay حلو، سلطة عيدية. تمام ايه. بغض النظر عن الكاسة، يعني ما لقيت كاسات اصغر، بس لزوز. حبيت جاكيتك، بس هاد مو جاكيت. ماشي. GTA. تمام. خلاني لعندك روح، عاشق باشق مجروح، عيونك يا روح الروح، رميوني رميوني. انتو جماعة متنمرين حقراء. تمام ماشي، يلا بكرة. ليش ما بسمع أغاني؟ سؤال جميل. لأنه الفنان إذا ضل يسمع أغانيه بصير بيكرر نفسه، ولازم يسمع شغلات جديدة وحلوة أو قديمة، ممكن وارد. امتى الأغنية الجديدة؟ شو دخلك؟ والله آسف بس أخذ على لساني كتير قريبة. خلاني لعندك روح، عيونك يا روح الروح. ما بقرا المدح، يعني اللي بيكتب لي مدح ما بقرا تعليقه. ليش؟ عشان ما يبين انه انا اللي فاتح live عشان المدح. بقرا الاسئله، شغلات لطيفه، مزمز مرندا، هيك شغلات. أنا حدا متواضع يعني، أبو علي تواضع كانوا يسموني. أنا كنت اسمعها قبل ما أروح على الكازينو بال GTA. حقير من أنا وصغير. على القافلة. عيونك يا روح الروح. أبو علي أنفك الزغران. عملت عملية تجميلية بصراحة. استقريت نسبيا. وين عامل اسنانك؟ شو دخلك؟ هلا فهمتها. انفي صغران تنمر. حلو، تحسنين حمادات. يا ضلي يا روحي، تعبت معك روحي، من كتر ما انا مجروح صار الجرح رفيق الروح. صرنا انا وياك، انا انا وياك، صرنا انا وياك اكتر من الصحبي. ماشي. على فكرة كتير حتستمتعوا بال track الجاي. ناخد guest. انت وعم تفلي ما تبرمي صوبي بهاللحظة، يوقع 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 انا قلبي. انت وعم تفلي ما تبرمي صوبي، يوقع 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 انا قلبي. يا ضلي يا روحي، تعبت معك روحي، من كتر ما انا مجروح صار الجرح رفيق الروح. صرنا انا وياك، انا انا وياك، صرنا انا وياك اكتر من الصحبة. صح، حضبهم حضبهم رواق. صار الجرح رفيق الروح، صرنا انا وياك، انا انا وياك، صرنا انا وياك اكتر من الصحبة. يلا عسك تودعتي، لا حكيتي ولا سمعتي، قبل ما اشيلك من قلبي قلبي رجعتي. لا حكيتي ولا سمعتك، قبل ما اشيلك من قلبي قلبي رجعتي. انت قدري وما في اهرب من قدري، انا اخسر نظري مثل السكينة عقلبي نزلت دمعتي. يا ضلي يا روحي. طلعت حلوة. من كتر ما انا صار الجرح رفيق الروح، صرنا انا وياك، انا انا وياك، صرنا انا وياك اكتر من الصحبة. شو بحبه لوائل كفوري، شو بحبه شو بحبه شو بحبه. انا عم حاول طلع ال guest ات بس على فكرة ما عم تطلع، بدي اخذ guest ات. الغرام المستحيل. ماشي okay. Yep، كثير في حب بلبنان بصراحة، الحمد لله. ما أصعبها نهاية غرامك تكتبها، بإيدك وروحك تعذبها وما يكون عندك حل. ما أصعبها تكون النهاية شايفها، منك قادر توقفها ومجبور انه تفل، انه تفل. ما ضيق ما أصعبها نهاية غرامك تكتبها، بيدك وروحك تعذبها وما يكون عندك حل. ما أصعبها تكون النهاية شايفها، ومنك قادر توقفها ومجبور انه تفل، انه تفل. هيدا الغرام المستحيل يلي ما بيكمل، ليله طويل حاجة تتأمل. okay حاج خلصنا part الغناء. انا عم حاول بس يشتغل ال guestات. يعني هي المشكلة الوحيدة بلبنان، هي الانترنت بس مبدئيا. okay ما عم تزبط. طلع guest. okay why not go live with نور. انت بعكار شو الاخلاق؟ Hi. ايش كيفك؟ أنا دقيقة لذيذ، انت كيفك؟ اقسم بالله طلع لي عنه. هلا فت على ال live، يعني ما بعرف، انا بتاسف من كل الموجودين هون اللي صار لهم ساعات، يعني ما بعرف اذا هلا فتحت live انت. لا بس هو انت حظك حلو، هو اللي صار انه ما عم تفتح القائمه عندي، فشفتك بالتعليقات كاتبتي لي طلعني guest، عم طلعتك guest. Easy. انا كان عبالي والله انه تضيفني بصراحه، انت تعمل لي follow. شو ضيفك شو يعني؟ بس مو لا لا يلا روح. مو قصدي على الانستغرام، قصدي على التيك توك، نطلع سوا تحديات وهيك قصص. ما بعرف اذا انت بتحب هدول الشغلات، بس انا ما تحديات يعني، بقصد انه نطلع live سوا يعني. لا انت بتعرفي انا شو بشتغل بالعموم؟ شو؟ انا شو بشتغل بالعالم يعني، شو بشتغل بالعموم؟ والله جد. لا انا بعرف صوتك حلو، محظوظة. ايه شايفين يا جماعة، لا حد يحزتني بلي عيون زرقاء. لا مع احترامي لعالم التيك توك وال TikTokers ولايفات التيك توك، بس انه انا جربتها وما كثير استمتعت بصراحة. لو ارجيك بس بنت رفيقتي من شوي، والله العظيم قلت لها يا ريت لو فيني احكي مع الشامي عن جد، لانه كل ما حط اغانيك على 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 شو اسمه على التلفزيون بتقعد بتطلع وبتصير بتطلع هيك بالشاشه وبتصير تضحك لك. اقسم بالله قلت اليوم يا ريت لو فيني احكي مع شامي بس ارجيه المنظر، وشوف شوف بس بس شوف المنظر. هي baby مو كبيرة. حطي حطي سواد. Okay في شيء، في شيء بدك تحكي لي اياه؟ يلا يلا عشان ما تاخذي دورك ودور. شوف شوف فرجيه وشها، رفقني بها وشها. صدافة هدول. لك الضحك، كمية الاندماج. بدها تيجي لعندك هي خلص. لك لك الحماس، لك شوف اللذاذة. والله اقسم بالله لازم اصورها انزلها ترند. بس يا ريت لو فيك يعني شو اسمه انه تضيفني وتشوف هذا، تشوف مسلسلاتها بس. ان شاء الله. يلا، في شي بدك أنا تحكي عن لي إياه جد كثير كمان؟ كثير بحب صوتك، أقسم بالله، يعني صوتك بيأثر فيني كثير والله. كل الحب إلك. يلا بقول لك سلام، تشرفت، أنا كثير كثير مبسوطة إني طلعت معك. شكرا. الشرف. bye bye. bye bye. أنا اللي بقيت بالماضي عم عارك فيك عالفاضي، شوفي العيون عميانين. okay خلص، حاج قصدت. okay ماشي، حاج خلص، بنرجع بنغني أحسن، فينا نرجع نغني. okay. كيفك يا وجعي ولو عم تسمعي؟ حمادة غير ستايلك، وجهة نظر بس بالعموم شو دخلك؟ يلا السيجارة الأخيرة وبعدين نروح نوم. bye. كيف ذكرياتي، حياتي وقهاتي اللي عشتن معي، معقول نسيتيني وما بتتذكريني لحظة وجعي؟ كيف ذكريات. okay okay، هي احلى، هي احلى. على بالي مني، على بالي، على بالي. احكي عاللي صاير فيي، شو غير احوالي، احكي اللي مخبى بعيني ضاعت، حتى القلب الكاين طيب كيف ضايع من حالي. الماضي شوي على بالي، على بالي. أنا حبيت أسلم عليكم لأنه صار لي فترة هيك مالي فاتح معكم live سريع وبسيط هيك وحماد بلبن. فضلكم بخير، وقرب ال track الجاي video clip أكيد، وفي حفلة قريبة بلبنان بالمناسبة.